بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني النهاردة إن شاء الله إن أنا أشتغل معاكم حل امتحان ثانوية عامة 2019. فأنا برجوكم قبل ما تبدأوا في تشغيل الفيديو هات الامتحان ده 2019 دور مايو وحله، وبعد ما تحله يلا بقى شوف معايا أخبار إجاباتك إيه، حتى لو عندك أخطاء ولا يقلقك خالص، بس بشرط أي غلطة أنت غلطتها اتعلمها بالراحة. ولو أنت ليك أي استفسارات أنا تحت أمرك في أي وقت، سواء على الفيسبوك أو على الواتساب أو حتى هنا على اليوتيوب زي ما أنت عايز. لكن النهاردة هيشرفني ضيفين عزاز جدا على قلبي، أصدقاء فرنسيين، مسيو جان كلود جارسيا ومدام مونيك زوجته. أنا استعنت بيهم بصراحة علشان تسمعوا الفرنساوي بالأكسون الجميلة اللي بتحببنا في اللغة الفرنسية. وطبعا مش هينفع نسمع أكسون بالطعامة والجمال ده إلا من أصحاب اللغة مسيو جان ومدام مونيك، فهم دايما هيكونوا معانا في الامتحان كقراءة من أول الامتحان مع الدوكيمون إلى آخر الامتحان مع البرودكسيون. وأنا نيابة عنكم بوجه لهم كل الشكر، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن نكون موفقين ومستمتعين معا في حل الامتحان. ونبدأ بقراءة الدوكيمون. مدام مونيك allez-y. Répondez aux questions suivantes. Lisez ce document, puis répondez. Salut! Je passe mes vacances dans une ferme avec ma mère, ma tante et mes deux cousins, Charles et Simon. Il y a un petit village tout près et nous ne sommes pas loin de la ville. C'est très calme ici, mais ce n'est pas ennuyeux. Le matin, nous allons au village pour acheter du lait et du pain, et puis nous prenons le petit déjeuner dans le jardin. Heureusement, il y a du soleil et il fait assez chaud, mais pas trop. Je fais du cyclisme avec mes cousins et quelquefois, nous faisons des promenades très intéressantes dans la région. À bientôt, Sébastien. Choisissez la bonne réponse. Sébastien raconte ses vacances. Vrai ou faux? ميرسي جون. قبل ما أجاوب على جملة مسيو جون اللي بيتكلم فيها عن السؤال فغي أو فون صح أو خطأ، أنا إزاي أحل الدوكيمون؟ أنا بقرأ الدوكيمون وبحاول أفهم على قد ما أقدر المحتوى بتاعها، لكن هتقابلني كلمات صعبة ولا يهمني الكلام ده خالص، لأن أنا النهاردة هعلمك إزاي تتعامل مع الدوكيمون رغم إن فيه كلمات صعبة. أول حاجة هطلبها منك تبقى فاهم إن كلمة دوكيمون معناها مستند، يعني من فضلك ما تخمنش، يعني أنت هتمسك الجملة وهتطلع تبحث عن الكلام ده في الدوكيمون. هتلاقيه؟ أيوه هتلاقيه بنسبة عالية جدا، أيوه. أمال اللي مش هتلاقيه ده هيعتمد على إيه؟ هيعتمد على الفهم، وده برضه هشرح لك إيه الحاجات اللي هتعتمد على الفهم، ومحتاج إنك تكون فاهم أشياء معينة بناء عليها أنت هتحل. فهبدأ مع أول جملة فغي أو فون اللي هي بتقول إني سيباستيان راكونت سي فاكونس. طبعا فيرب راكونتي، الفيرب زي ما شايفينه قدامكم اهو معناه يحكي. الفيرب ده مهم انك تبقى عارفه، ده لازم اساس تبقى عارف ان راكونتي معناه يحكي. اذا سيباستيان بيحكي الاجازه بتاعته. طيب الكلام ده نجيبه منين؟ اطلع فوق على الدوكيمون اول سطر وبص معايا كده، جو باس مي فاكونس، انا بقضي اجازتي. طب مين انا ده؟ انزل تحت خالص هتلاقي اللي ماضي مين؟ سيباستيان. اذا ده معناه ان سيباستيان بيقضي الاجازه، يبقى ده معناه ان سيباستيان بيحكي عن ايه؟
عن الأجازة. إذا الجملة هنا بقى vrai ou faux؟ أكيد الجملة vrai. Sébastien se promène avec ses deux cousins? Vrai ou faux? La phrase numéro 2. Merci Monique. الجملة بتقول Sébastien se promène avec ses cousins. سيباستيان بيتفسح مع ولاد عمه. vrai ou faux؟ مش هخمن، اطلع الوثيقة السطر قبل الاخير هلاقي جو في يا مسيو. طب ده هنا بيقول جو وتحت بيقول سيباستيان، ما احنا اتفقنا بقى كل جو في الدوكيمون مين كاتب تحت؟ سيباستيان. اذا كل جو تعود على مين؟ على سيباستيان. يبقى لما يقول جو في يقصد ان سيباستيان في. تمام كده؟ بيقول جو في دو سيكليسم افيك مي كوزان. انا بركب عجل مع اولاد عمي. يبقى بيتفسح معاه ولا لا؟ تمام؟ يبقى الجمله vrai او faux؟ يبقى الجمله تبقى vrai. Sébastien passe ses vacances dans une ferme trop loin de la ville. Vrai ou faux? الجمله numéro 3. Merci Jean. Sébastien passe ses vacances dans une ferme trop loin de la ville. تعالى بقى هنا نتعلم حاجات حلوة كده بقى. شايفين كلمة لوا؟ لوا معناها بعيد. من فضلك حط لي تحتها خط لأن دي من الكلمات اللي بتتكرر كتير جدا. وأنا عارف إن كلكم عارفين معناها. لوا معناها إيه؟ بعيد. عايز أعلمك حاجة كده مني ليك يعني. قبل كلمة لوا كلمة اسمها ترو. تي ال او بي. شايفينها؟ ترو دي كلمة بتدل على المبالغة على فكرة. فلما تلاقي كلمة ترو موجودة في جملة الصح والغلط أنا معاك أهو بميل للغلط. إلا إذا كانت نفس الجملة دي نصا موجودة فوق. يعني فوق هو بيقول إيه؟ هي ترو لوا، هي بعيدة جدا جدا. ساعتها خلاص بغير غصب عني. لكن هو ما بيعملش كده. هو بيغلط الجملة فعشان يأكد الخطأ بتاعها بيعمل مبالغة. ده الكلام ده مني ليك سر يعني محدش يعرف تاني يعني معايا. المهم طب ما تيجي نشوف هو قال ايه فوق. انا مفيش جمله بخمنها، كل جمله بنجيبها منين؟ من الدوكيمون، من المستند بتاعنا. تمام؟ هنلاقي في الباراجراف الاول فين بالظبط؟ السطر الثالث اللي هو بيقول ايه بقى؟ ايه nous ne sommes pas loin de la ville. خدت بالك ان هو قال ايه؟ با loin. با لوا، لوا معناها بعيد. طب با لوا مش بعيد. إذا هي مش بعيد. طب هنا كان بيقول لي تحت ترو لوا، بعيدة إيه؟ جدا. إيه رأيك؟ يبقى كده فغي أو فو؟ إيه؟ أيوه تمام. الإجابة هتبقى فو. Sébastien trouve qu'il y a beaucoup de bruit dans la ferme. Vrai ou faux? La phrase numéro 4, جملة الرابعة. Sébastien trouve qu'il y a beaucoup de bruit dans la ferme. Sébastien شايف إني il y a beaucoup de يوجد كثير من bruit. bruit معناها ضوضاء. كلمة مهمة؟ طبعا كلمة مهمة. كلمة bruit مهمة معناها ضوضاء. ضوضاء فين؟ في الفارم أو في المزرعة. طب نخمن؟ مفيش هنا تخمين. الباراجراف الأول تاني، السطر الثالث، الجزء الأخير. سي تري كالم. شايفين كالم؟ كالم معناها إيه؟ هادي. معايا؟ البعض يقول إيه؟ ما هو معروف إن الفيلاج أو الكامباني القرية أو الريف بيبقى هادي وسبيان، لكن أنا مش هخمن. أنا لازم أجيب الجملة منين؟ من الدوكيمون. فهلاقي كلمة كالم. كالم معناها إيه؟ هادي. طب في السؤال بيقول ايه؟ بيقول اليا بوكو دو بروي. بروي يعني ايه؟ ضوضاء. هل ضوضاء هي هادي ولا عكس بعض؟ عكس بعض. اذا الجمله هنا فغي او فو؟ اسمع كده. فو سي فغي. صح جدا. الجمله هتبقى فو. Il fait trop froid pendant les vacances de Sébastien. Vrai ou faux? La cinquième phrase الجمله الخامسه. Il fait trop froid. من فضلك حط لي خط تحت ترو. حطيت.
واحنا قلنا تخو بقى بتعبر عن ايه؟ المبالغة. برافو عليك. الفيت ترو فوروا، الجو بارد جدا جدا جدا. pendant les vacances de سيباستيان، أثناء الأجازة بتاعت مين؟ سيباستيان. تعال ندور كده، هو اتكلم عن الجو؟ اتكلم عن الجو. فين؟ في البراجراف الأخير الجملة الأولى نقرأ. heureusement معناها لحسن الحظ، مش فارق معايا على فكرة المعنى، لكن أنا بترجمها لك أنت. لحسن الحظ il y a du soleil. soleil معناها إيه؟ شمس. برضو مش فارق معايا، هي هتوضح لي الأمور لكن مش فارقة. إيه؟ il fait assez chaud. شو معناها إيه؟ حار. طيب الراجل تحت بيقول إيه بقى؟ فوا. هل شو هي فوا؟ طبعا لأ. معايا؟ يبقى الجملة هنا هتبقى vrai ou faux. الجملة هتبقى faux. Sébastien fait du vélo seul. Vrai ou faux? La dernière phrase أو الجملة رقم 6 والأخيرة في السؤال الأول. سيباستيان في دي فيلو سول. من فضلك حط لي خط تحت كلمة سول، كلمة مهمة جدا. سول معناها إيه؟ بمفرده، لوحده. معايا كده؟ جميل. أنا كنت قلت قبل كده إن كل الأسئلة بحلها من الدوكيمون كوبي بيست، قص ولزق. لكن هنا الجمل بتعتمد على الفهم. أهو دي بقى واحدة من بتوع الفهم. أنهي فهم هنا يا مسيو؟ الفهم هنا إنه جاب لعبة ترادفات، مش هيعرف يحلها إلا الطالب اللي عارف المعنى ده. فهمني أكتر. يعني يجيب لك في الدوكيمون جملة فيها كلمة، وتحت في السؤال جملة فيها كلمة مختلفة خالص، هي نفس الجملة لكن الكلمة مختلفة، يعني الكلمتين غير بعض خالص، ورغم ذلك الكلمتين بمعنى إيه؟ واحد. إذا دي اسمها لعبة إيه؟ ترادفات. مش هيعرف يحل الجملة دي إلا الطالب اللي عارف ده. لذلك هبقى أعمل لكم حصة أدعو الله إنها تعجبكم، ألم لك فيها كل الترادفات اللي بيتلعب بيها في الدوكيمون واللي المفروض تبقى أنت عارفها. لو أنت عارفها مش هيكون عندك أي مشكلة. بالمناسبة والله ما هيكون عندكم مشكلة أساسا، يعني ما تقلقوش. المهم نرجع للجملة بتاعتنا بقى. سيباستيان في دي فيلون سول، بيركب عجل سول لوحده. فين الجملة دي؟ انزل للبراجراف الأخير تحت، السطر النون، السطر الثاني. جو في، شايفينها؟ جو في دي سيكليسم. بركب ايه؟ عجل. اذا سيكليسم بتساوي فيلو، مش كده؟ سيكليسم ركوب الايه؟ الدراجه بتساوي الفيلو اللي هو الدراجه. اذا فير دي فيلو بتساوي فير دي سيكليسم. معايا؟ كلمتين غير بعض لكن المعنى واحد. فعشان كده المعنى واحد لكن ده هنا لعبه حلوه. هو تحت بيقول ايه؟ بيركب عجل ايه؟ سول. يعني ايه سول؟ لوحده. طب فوق بيقول ايه؟ بركب عجل افيك مي كوزان. شايفينها؟ مع مين؟ مع ولاد عمي. يبقى فري او فو؟ ميرسي بيان. فعلا الجملة فو. ده السؤال الأول. وهروح بقى مع الجميلة مونيك عشان نسمع الأكسون الفرنسية ونستمتع بيها بدل الأكسون بتاعتي دي اللي مش عجباني أنا شخصيا. Allez-y مونيك. Lisez bien ce document, puis répondez. Salut les sportifs et les sportives. Moi, j'adore le sport. Je fais de la gymnastique, de la natation et du tennis. Si vous aimez le sport, j'attends vos mails. Caroline. Salut, moi je suis passionné d'informatique. Le soir, je surfe sur le net ou je joue aux jeux vidéo. J'adore ça. Mais je ne suis pas du tout sportif. Si tu aimes l'informatique, n'hésite pas à m'envoyer un mail. Paul. Salut tout le monde. J'habite dans un petit village, mais il n'y a pas grand-chose à faire ici. Le week-end, je fais de l'équitation et du cyclisme. Je fais des promenades avec mon chien. J'aime la campagne, mais je cherche une correspondante dans une ville, Sandrine. Choisis la bonne réponse. Ces jeunes écrivent ces messages pour
inviter à une fête, organiser une promenade, chercher des correspondants. استمتعنا بجون ومونيك في الدوكيمون اللي فاتت اللي هي عبارة عن 3 ميساج 3 رسائل. استمعنا لمونيك في رسالتين وجون في رسالة واحدة، وده ليه؟ لأن هنا في كارولين الأولى وساندرين الثالثة دول بنات مثلتهم مونيك، أما بول كان له النصيب الأقل لأنه كان بيمثل بول. بالنسبة للسؤال بتاع شوازيسي لا بون ريبونس أو الشوا ملتيبل اللي هو الاختيارات المتعددة ده، السؤال ده فيه ميزة أرجوكم نستفيد منها. الميزة لو عدينا هنا 7 أسئلة على الدوكيمو دي، تمام؟ ال7 أسئلة دول بكام درجة؟ 6 درجات. إذا ده معناه إن أنت كده يا فندم لك درجة بالمجان، يعني حضرتك لو غلطت غلطة من ال7 كده أنت حصلت على الدرجة النهائية. شفتوا أنتوا خير أكتر من كده؟ طبعا إن شاء الله إحنا نحل ال7 كلهم صح بإذن الله بدون أخطاء، لكن من فضلك interdit de deviner، ممنوع التخمين. لو سمحت أنا معايا مستند، فكل جملة هرجع لمين؟ للمستند. تعالوا كده إحنا سمعنا الجملة حالا دلوقتي من مونيك لما قالت إيه؟ قالت إني سي جون، الشباب دول مالهم؟ écrivent ces messages، بيكتبوا الرسائل دي pour لكي inviter في الانجليزي invite، inviter معناه ايه؟ يدعو. شفنا دعوة؟ ما اعرفش، ممكن وممكن لا، ما اعرفش. طيب اوكي. نمرو ب organiser une promenade، organiser ينظم، une promenade، promenade اللي هي نزهة، ça vient de verbe se promener، جاية من verbe ايه؟ se promener يتنزه. طب في الكلام ده؟ ممكن. طيب نمرو سي بيقول chercher des correspondants، يبحث عن مراسلين. أنا هعمل إيه؟ هبحث. هو هنا inviter وهنا organiser وهنا chercher، معايا كده؟ أبحث أشوف أنهي واحدة في دول ممكن ألاقيها في الدوكيمون. فلو رحنا لساندرين آخر مراسلة اتكلمت، ارجع كده للسطر تحت خالص بتقول Je cherche des correspondants، أظن واضحة خالص اهي. Je cherche des correspondants، نفس الجملة اللي الاختيار رقم كام؟ سي، أنا أبحث عن مراسلين. يبقى الإجابة بكل سهولة اهي، قص ولزق اهي، الإجابة هتبقى نمرو سي اللي هي chercher des correspondants. نروح للجملة اللي بعدها. Caroline aime faire de la planche à voile, de la natation, du cyclisme. الجملة نمرو 8 كارولين aime faire. الجميل في النوع ده من الدوكيمون إني هو بيكلمني عن مين دلوقتي؟ عن كارولين. إذا أنا مش دعوة بكل الدوكيمون، أنا ليه دعوة بالجزء بتاع كارولين فقط اللي هو أول جزء. كارولين aime faire. أبص على الاختيارات، دولا بلانش أفوال ولا دولا ناتاسيون ولا دو سيكليسم. أعمل إيه؟ أبص على الإجابات كده أشوف أنهي واحدة فيهم مع كارولين. هلاقي بكل بساطة de la natation، بتقول جو في de la gymnastique de la natation et de tennis، مش كده ولا؟ يبقى الإجابة هتبقى de la natation اللي هي نمرو ب. Adore jouer à l'ordinateur. Paul, Sandrine, Caroline. الجملة نمرو 9 بيقول لي مين هو adore jouer à l'ordinateur، ويخيرني ما بين بول ولا ساندرين ولا كارولين. طيب أنا كده بيختبرني في 3، فأبص بالراحة كده
adore بيعشق jouer إنه يلعب à l'ordinateur. يبقى كلمة ordinateur كلمة مهمة جدا، دي من سنة أولى اللي هو اختصارها أوردي اللي هو بقى الكمبيوتر. وهنا هرجع بيكم للترادفات. لو بصينا في كل الدوكيمون هنلاقيه ما ذكرش خالص كلمة ordinateur، إنما لو بصينا في الدوكيمون أو في الميساج نمرو 2 الثانية اللي قالها بول، بصوا كده على أول سطر moi je suis passionné d'informatique، حط تحتها خط informatique حسب الآلة. le soir je surfe sur le net. طبعا surfe معناها يتصفح، ونت مش محتاج ان اتكلم معاها، نت اللي هو مع الزبده ده اللي هو الانترنت. اذا يبقى كده واضح مين اللي بيعشق يلعب على الكمبيوتر. مين؟ وايه الاجابه نمرو اللي هو بول. برافو. Sandrine fait ses promenades avec sa correspondante, ses amis, son chien. La 10e phrase الجملة رقم 10 Sandrine fait ses promenades avec. يبقى هدور على مين؟ ساندرين المساج الأخيرة، وندور على هو بيقول إيه بقى؟ إنها بتعمل إيه؟ بتتنزه avec. ندور كده هنلاقي موجودة فين؟ موجودة بالظبط في السطر الثاني في الباراجراف الأخير بتاع ساندرين. جو في دي برومناد بالنص اهي، جو في دي برومناد، ما غيرش حاجة، لا غير هنا قايل جو وهنا قايل ساندرين يا فندم، ما هو الماضي تحت مين؟ ساندرين، يبقى جو يقصد بها ساندرين. في دي برومناد افيك اهو واضح افيك بنفس النص اهو، بيخيرني الراجل سي كوريسبوندون ولا سي زامي ولا سوشيا. محتاج تدور؟ ايه رأيك؟ عندك إجابات تانية؟ هي رقم سي، الإجابة نمرو سي اللي هي son chien. Le week-end, Sandrine joue au tennis, monte à cheval, surfe sur le net. الجملة رقم 11 Le week-end Sandrine. يبقى برضو هندور مع ساندرين، بس هنا الراجل ابن حلال جامد يعني بصراحة، يعني الراجل يعني مروق الدنيا يعني. هو بيتكلم عن لو ويك اند مش كده؟ وبيسألني ساندرين دي جو او تنس ولا مونتا شوفال ولا سيرف سور لو نت. هنا هدور على ساندرين وادور على لو ويك اند. لو ويك اند في لو ويك اند مع ساندرين، ساندرين دي الأخيرة هلاقي بتقول ايه؟ ساندرين لو ويك اند وايه السطر الثاني، معلش دورت كتير معلش. السطر الثاني اول حاجه خالص لو ويك اند جو في دو ليكيتاسيون. ايه رايك؟ جو في دو ليكيتاسيون للمره الثانيه بيلعب لعبه الترادف. يعني ايه؟ يعني ليكيتاسيون الفروسيه. طب هل في حاجة من دول هنا فروسية؟ جو تنس بيلعب تنس. الأخيرة سيرف سيرنات بيتصفح على النت. التانية بقى انتوا حافظين معناها مونتا شيفال يعني ايه؟ أيوه يركب خيل، يركب على الحصان. إذا خد بالك جاب فوق إيكيتاسيون، جاب تحت مونتا شيفال، لعبة ايه دي؟ ترادف. إذا الإجابة نمرو دي. Paul déteste les jeux vidéo, l'informatique, le sport. الجملة رقم 12 بول déteste les jeux vidéo, l'informatique, le sport. أدور على بول اللي هو شخص رقم 2. هنلاقي بيقول في السطر الثاني في النص بعد ما قال جادور سا قام قايل ميه. شايفين ميه؟ ميه معناها ايه؟ ولكن اسمحوا لي انصحكم لما تشوف في الدوكيمون كلمة مي اللي بمعنى ولكن خد بالك من اللي بعدها، لأن غالبا اللي بعدها موضع سؤال. غالبا أيوه غالبا يا فندم. مي معناها ايه بقى؟ ولكن نكمل بعد مي قال ايه بقى؟ je suis pas sportif. أنا
مش سبورتيف، يعني مش ايه؟ مش رياضي. يبقى ده معناه ان بول ديتست بيكره ايه؟ نمرو وي سي سا، نمرو سي، الإجابة نمرو سي اللي هي لو سبور. برافو. Caroline aime beaucoup le sport, l'informatique, la campagne. الجملة الأخيرة في الدوكيمون الثانية، كارولين aime beaucoup. كارولين بتحب كتير لو سبور، لانفورماتيك، لا كامباني. ندور على كارولين كده. أولا بيقول لي في أول جملة موا جادور لو سبور. محتاجين أكمل جادور لو سبور، إيه؟ بعشق الإيه؟ الرياضة. يبقى كارولين هنختار أنهي إجابة؟ نمرو اللي هي لو سبور. بكده إحنا أنهينا 2 دوكيمون. بكام درجة يا فندم؟ ب12 درجة. حلال عليكم ومبروك عليكم. بنكتفي بهذا القدر بعد حل ال2 وثيقة، وإن شاء الله في الجزء الثاني اللي أنا هنزله بعدها على طول بإذن الله هحل معاكم الجرامير والسيتياسيون والبرودكسيون. أتمنى ما أكونش أطلت عليكم، ما أكونش تعبتكم، وأدعو الله سبحانه وتعالى إن تعبكم ده يكون في ميزان حسناتكم جميعا إن شاء الله. وأنا عندي يقين في الله سبحانه وتعالى إنكم بإذن الله السنة دي هتبقى سنة خير عليكم جميعا، وتفاءلوا بالخير تجدوه. وفي النهاية أقول لكم أو ريفوار برعاية الله.